الانطلاقات تتواصل التحديات ضمن هذه الانطلاقة، وشهدنا ايضا شوطنا القعدان الاول ضمن نظام الحلفة، وتابعنا اشعار ايضا علي بالصياح برصاص المنصوري مع مهول لقدم ذلك الانفراد الكبير. تهانينا والناموس يا بن الصياح. اذا نتابع ايضا انطلاقة الشوط الثالث عشر من تعداد اشواطنا، ويعتبر ثالث اشواط ايضا نظام الحلفة، شوط يحمل فئة الابكار. نتمنى لكم التوفيق، ونتابع مزون وهي تحتل المركز الاول لسيد فارس بن علي بن براك المزروعي وناصر بن سليم الوهيبي في التضمير والمتابعة مع مزون. ما شاء الله بالامس قدموا لنا جنى صاحبة التوقيت الافضل ايضا من مسافة 2 كيلو متر، ويقدمون ايضا انطلاقة سما ايضا في ذلك التحدي، وقدموا لنا مزون في هذا الصباح على المركز الاول في هذه اللحظات. اهل النكاته حاضرين في المركز الاول متابعين ايضا بجماهيرهم هذا الشعار على البدايه، بينما نتابع ايضا الحذره تتواجد في المركز الثاني منصور بن فارس بالفند المزروعي، بينما اللي تليها في المركز الثالث هذه محنه. يا سلام يا راعي لافي، يتواجد محسن بن السيل بالسلمي العامري مقدما محنه بدورها في المركز الثالث. والمركز الرابع وصلت تهديد لسيف بن عيسى بن مطر الفلاحي، واسمها تهديد، اسمها تهديد من سماها. الله يا سلام يا سلام يا سلام. نشوف ناخذ على المركز الخامس هذه شقرة الصياح بن خلفان برصاص المنصوري، يتابع شقرة في هذا التحدي علي بالصياح من خلال المتابعة لهذا الشعار. نتابع هذه الاسماء اللي انضمت الى هذه المجموعة اللي وصلت مشاهدي الاعزاء، ايضا كيف لسيد حمد بن كلفوت بن قرش المزروع تاتي بلون السماء والبحار مع هذا الشعار ما شاء الله الذي بدا ينطلق كبداية رحلاته لهذا الموسم. نتمنى موسم حافل بالنواميس لجميع المشاركين. نعود الى البداية، وهذه تهديد، هذه تهديد. الله الله يا العام الماضي، الله يا العام الماضي. يا سلام، عندما نتكلم عن العام الماضي نتكلم عن سن الحقائق، واليوم نتكلم عن سن اللقاية بهذه ايضا الاسماء التي شاركت في صباح هذا اليوم. الله تهديد وسيف بن عيسى بن مطر الفلاحي، يا ما اخذت اشواط حساسة، ويا ما توجت بالانتصار، ويا ما اخذت الناموس واهدت السلامات لابناء الظفرة بشعار السيد سيف بن عيسى بن مطر الفلاحي. وهذه تهديد تعود لهذا الموسم بسن اللقاية في مرحلة جميلة بإذن الله تعالى في هذه التحديات. الله، شوفوا المركز الثاني مزون مزون مزون، ووصلت ترف، وصلت ترف. يا سلام يا محمد بالصغير بن محمد المنصوري من هيئة اشعار بالصغير ياتي بهذه اللحظات يفاجئنا على المركز الثاني. يقدم ترف محمد بالصغير بن محمد المنصوري، انضم الى ثاني التحديات. والمركز الثالث مزون فارس بن علي بن براك المزروعي. والمركز الرابع اشوف كيف وصلت على المركز الرابع، يتقدم معها ابو سعيد السيد حمد بن كلفوت بن قرش المزروعي. ما شاء الله يا راعي الصواب. هذه الاسماء، هذه الأربعة المراكز الأولى، وأسماء قادمة من الصفوف الخلفية تشارك تبحث عن الفوز والانتصار في نظام الحلفة. نعود إلى البداية، نعود إلى المركز الأول، نعود إلى تحقيق هذا الفوز والانتصار لمن يا ترى. الله يا أجواء النهائية. أتابع شعار محمد بالصغير بن محمد المنصوري مع ترف، وهي في الصدارة في مقدمة هذا الشوط. الله، ناصر بن محمد بن سلطان يقول عصاها في بطانها. يا سالم يقول عصاها في بطانها، ما قلنا لها شيء. يشير لي من السيارة، يقول ما كلمناها وخلينا عصاها راقدة وممنة. وهي في الصدارة محمد بن صهيب بن محمد المنصوري، ويضمرها محمد بن سلطان مع غزيلة في المركز الأول. بينما المركز الثاني تهديد يا تهديد، تهديد يا تهديد.
على المركز الثاني سيف بن عيسى بن مطر الفلاحي، ايضا ما صدرت عليها اي تعليمات وهي في المركز الثاني ترافق ترف بهذا التحدي وبهذه النوعيات الجميله اللي شاهدناها حقيقه في صباح هذا اليوم مع سن اللقايه. اسماء رنانه وحساسه حاضره خصيصا في هذه الاشواط في نظام الحلفه. الله يا ترف، يا سلام على ترف، يا سلام على الترف، وهي تقدم هذا المستوى الممتاز. سلام يا محمد يا ابو الصغير يا ابن محمد المنصوري مع هذا الفوز والانتصار. وشكرا يا عنزيله والعصا في الابطان، وكذلك التهديد ايضا ما صدرت عليها اي اوامر. ايضا اخذت المركز الثاني قدمت مستوى جميل للغايه. سيف بن عيسى بن مطر الفلاحي الثالثه، الحدره منصور بن فارس بن فند المزروعي، والمركز الرابع وصلت السود لسيف بن عيسى بن مطر الفلاحي. وهنالك ايضا لسيد حمد بن كلفوت مع كيف. هكذا نتيجتنا للمراكز الاوائل.